السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كيف حالكم؟ شو أخباركم؟ طمنونا عنكم. إن شاء الله رب العالمين تكونوا بخير وبصحة كويسة وأموركم تمام يا رب. طبعا اليوم زي ما وعدتكم في حلقة جديدة. بهاي الحلقة راح أحكي لكم عن مراجعات بعض الكتب اللي قرأتها طبعا، وراح نحكي فيها شوي وعن المؤلفين اللي فيها، وإن شاء الله رب العالمين إنها تنال إعجابكم هاي الحلقة يا رب. طبعا اليوم في معاي 3 كتب راح نحكي عنهم. الكتاب الأول زي ما انتم شايفين اسمه قوارير للكاتبة هند العرجة، والكتاب الثاني اسمه حقول بيضاء للكاتبة هند موسى، والكتاب الثالث اسمه خواطر على ضفاف النهر للكاتبة هنادي صافي حسين. طبعا خلونا نتناول كتاب كتاب. طبعا الكتاب الأول اللي هو كتاب قوارير للكاتبة هندي العرجة. طبعا الكتاب عدد صفحاته 60 صفحة. الكتاب هو طابع ديني، كتاب قوارير ماخذ طابع ديني. يعني هون الكاتب تطرقت للمواضيع الدينية، يعني زي ما هو بالفهرس هون بدنا نحكي عن ايش الكاتبة تطرقت. يعني الكاتبة تطرقت لعدة مواضيع. الموضوع الأول اللي هو فطرة الله، كيف ربنا خلقنا والفطرة اللي انخلقنا عليها. الموضوع الثاني رفقا بالقوارير، اللي هو القوارير اللي هم النساء، وبتحكي عن الرسول صلى الله عليه وسلم كيف وصف النساء انهم زي القوارير وكيف انه ندير بالنا عليهم. الموضوع الثالث ضلع أعوج، انه شو هو الضلع الأعوج، وهل هو انه المرأة خلقت من ضلع أعوج، ليش صح ولا غلط. وبتشرح لك الموضوع بطريقة كتير جميلة وكثير بتوصل لك فكرة حلوة احنا كتير بنجهلها، يعني معظم الناس بيجهلوها. بعدين سكنوا لك، قارورة مريخية، غير ذي الزرع، ولادة إيمان، متخذات الأخدان، أساطير الأولين، تلك 10 كاملة. هاي هي مواضيع الكتاب. طبعا الكاتبة هندي العرجة أخذت من بعض المراجع، والمراجع اللي أخذت منها طبعا صراحة لما شفتها هي مراجع قيمة. يعني من المراجع اللي أخذت منها الكامل في التاريخ ابن أثير الجزري، خواطر الشعراوي للشيخ محمد الشعراوي، في ظلال القرآن للسيد قطب، ما من عظماء أمة الإسلام غيروا مجرى التاريخ جهاد الترباني، برنامج القوارير الشيخ محمد العريفي، السيرة المستنيرة محمد سعيد بكر. هاي هي قائمة المراجع اللي ممكن تكونوا شفتوها. طبعا الكتاب جميل، محتوى ديني، بثقفك شوي بالدين، بزودك بمعلومات، وبنصح بقراءته. اللي حاب يحصل على نسخة منه، هاي الفيسبوك تبع الكاتبة هند، إن شاء الله تكونوا شفتوه. تواصلوا معها على الفيسبوك واطلبوا نسخة. أما بالنسبة للكتاب الثاني اللي هو اسمه حقول بيضاء، هذا الكتاب للكاتبة هند موسى. عدد الصفحات 25 صفحة، يعني آخر صفحة في 25 زي ما انتم شايفين. طبعا الكتاب تنمية بشرية وديني، بتناول كثير مواضيع من حياتنا. يعني الكتاب واقعي، بتناول أشياء إحنا بنمر فيها بالحياة وأشياء واقعية. الكتاب حلو. يعني الكتاب زي ما انتم شايفين هاي الورقة اللي محطوطة ورا، بيحكي عن التفاؤل والأمل والسعادة والحب والإيمان واليقين والصبر والسلام والعزم. صراحة كتاب رائع ويستحق القراءة. اسمه حقول بيضاء للكاتبة هند راجح موسى، وبنصح بقراءته. طبعا الكتاب الثالث هو كتاب راح نتناوله
اسمه خواطر على ضفاف النهر للكاتبة هنادي صافي حسين. الكتاب عبارة زي ما انتم شايفين عن صور، وكل صورة فوقها خاطرة، يعني زي كأنه الكاتبة كانت تكتب خاطرة وتختار صورة ملونة وتحطها على هاي النص اللي كتبته. كتاب جميل في مجموعة خواطر، يعني الكاتبة بتفضفض وبتحكي مشاعرها والأشياء اللي بتحس فيها. طبعا هذا الكتاب متوفر عند دار زهران للنشر والتوزيع بالجامعة الأردنية، آسف، بشارع الجامعة الأردنية. هاي الموقع دار زهران للنشر والتوزيع، شارع الجامعة الأردنية، معروفين يعني. تلاقوه عندهم خواطر على ضفاف البحر للكاتبة هنادي صافي حسين. وهي اليوم حكينا عن هدول الثلاث كتب بشكل سريع. إن شاء الله المرة الجاي نتناول كتب تانية تكون أكبر من هيك وأعمق من هيك، وندخل فيها بعمق أكبر وبتفاصيل أكبر. يعني هاي الكتب لأنها من القطاع الصغير، فالشرح عنها بكون بسيط، يعني ما فيش عمق. بس إن شاء الله المرة الجاي نتعمق وبنفوت بروايات أكبر ومواضيع أكبر من هيك. بتمنى إنه الفيديو يكون نال إعجابكم. طبعا بدنا دعمكم، اشتركوا بالقناة وفعلوا زر الجرس. وكتبي متوفر عند متجر جملون، توصيل لكافة دول العالم. www.jamalon.com، تحط اسم الكتاب وطريقة التوصيل. ومتوفر كتبي بدار الرواية للنشر والتوزيع عند الأستاذ أحمد الجتاوي. اللي حابب يحصل على نسخة سعرها 6 دنانير الرواية، وكتاب ابتسم الحياة 3 دنانير. دائما بحب أذكركم بهاي الشغلة. إن شاء الله الفيديو يكون نال إعجابكم، وإن شاء الله رب العالمين نلتقي عن قريب بحلقة جديدة. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.